كلشي. نتمنى سنة سعيدة لصاحب الجلالة نصره الله وأيده، تدخل عليه هذه السنة بالصحة والعافية وعلى باقي الساكنة ديال هذا البلد العزيز، ونتمنى لكم كذلك سنة سعيدة ديال سنة 2025. المديرية العامة للأمن الوطني في إطار استراتيجيتها أوجدت جميع الوسائل اللي هي لوجستيكية وكذلك الدعم البشري الكافي باش تعطينا واحد الدفعة نوعية من أجل تأمين هذه المناسبة. كما كتشاهدوا كاين وحدات أمنية اللي هي مختلفة، عندها وسائل اللي هي تكنولوجية جد متطورة. غادي يكون عندنا التأمين ديال جميع المواقع استراتيجية كذلك حيوية وكذلك الأماكن الحساسة. كما غتشاهدوا إن شاء الله في الشارع العام غادي يكون التحقيق ديال الأهداف، وهي أنها تمر هذه المناسبة في أحسن الظروف إن شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنوا كذلك السنوات القادمة أنها دائما تكون المغرب دائما يعرف التألق ديالو كما هو حقه في السابق، الأمن والسلام ديال جميع المواطنين. شكرا.